بسم الله الرحمن الرحيم. وصلنا إلى موضوع ال Pcr ال Polymerase Chain Reaction. ال Polymerase Chain Reaction طبعا هذا الموضوع أخذته سابقا في عدة أماكن. واحدة من هذه الأماكن هي في مادة المناعة. The polymerase chain reaction is a fast and inexpensive technique used to amplify copy of small segments of DNA. إذن ال PCR هو تقنية سريعة وغير مكلفة تستخدم لتضخيم نسخة من أجزاء صغيرة من الحامض النووي ال DNA. Because significant amounts of a sample of DNA are necessary for molecular and genetic analysis. ولأنه كميات كبيرة من عينة ال DNA ضرورية للتحليلات الجزيئية والجينية. PCR is also valuable in a number of laboratory and clinical techniques. وال PCR مفيد أيضا في عدد من التقنيات المختبرية والسريرية including DNA fingerprinting, detection of bacteria or viruses, particularly Aedes, and diagnosis of genetic disorders. Before initiating PCR, you must isolate the DNA from the sample. إذن قبل البدء في ال PCR فيجب عزل ال DNA من السامبل from the sample اللي قد يكون blood, saliva, hair follicles, and any cell has a nucleus by DNA extraction kit. وهذا must be specific to the sample. وهنا بالنسبة للsolutions اللي in DNA extraction kit تشمل البروتياز K هذا removing proteins و cell lysis buffer هذا breaking the cells, binding buffer و wash solution و nuclease free water. وبالنسبة لل estimation of DNA concentration يعني تقدير تركيز ال DNA there are two ways طريقتين nanodrop and electrophoresis. The reaction itself is composed of only a few components. يعني التفاعل يتألف من a few components اللي هي these are as follows اللي هي water, buffer, ال MgCl2, ال DNTPs اللي هي deoxynucleotide triphosphate و tag polymerase اللي هو enzyme resistant to high temperature. طبعا هاي المجموعة ذني يسمون الماستر ميكس. وأيضا من ضمن ال components لل PCR reaction البرايمر اللي يكون منه forward and reverse primer. واحنا تكلمنا سابقا عن موضوع البرايمر وأيضا هنا لغرض توضيح هذا الموضوع مرة أخرى فهذا الشكل يوضح البرايمرز. هنا تشوفون هذا forward and reverse primers. هذا إني
هذني البرايمرات. البرايمر هو oligonucleotide sequence، تسلسل من النيوكليوتايدز، oligonucleotides sequence، وهذا will target a specific sequence، يتوجه إلى specific sequence of opposite base pairing، يعني يروح إلى أو يتوجه إلى تسلسل يكون تسلسل النيوكليوتايد اللي موجودة به متممة لتسلسل النيوكليوتايدات الموجودة في البرايمر. فالمتمم يعني ال A يكون متمم لل T، وال G متمم لل C، ويتوجه إلى single stranded nucleic acid، الأحماض النووية المكونة من أشرطة مفردة. ما يجي إذا كان الحامض النووي مكون من double stranded، لأنه ماكو مكان راح يرتبط به. بس هسه نشوف احنا بالبي سي ار رياكشن واحدة من الخطوات انه ينفصل الدبل ستراند يتحول الى سنجل ستراند، وبهالحالة هاي راح يقدر البرايمر يرتبط بالسنجل ستراندد نيوكليك اسيد. وشوفوا هذه الصورة التوضيحية الأخرى. شوفوا هنا أنا نعطيكم كأمثلة على هذا، مثلا forward primer وهذا reverse primer. شوفوا شلون البرايمر متكون من oligonucleotides sequence، وهذني النيوكليوتايدز تكون متممة إلى منطقة معينة في ال DNA template. تشوفون انه ال A يرتبط بال T، وال T بال A، وال C بال G، وال G بال C، فيكون متمم تسلسل النيوكليوتايدز أو القواعد اللي في البرايمرز تكون متممة لل DNA template، ولهذا ما يرتبط عشوائيا. يفترض أنه البرايمرات تكون مصممة إلى أنه تروح ترتبط بمكانات معينة، وما يرتبط عشوائيا، لأنه متكون من تسلسل، وهذا التسلسل ما يرتبط عشوائيا إلا في المنطقة اللي تحتوي على التسلسل المتمم إله. وأيضا من ضمن ال reaction components ال target DNA. وهنا في هذا الفقرة تشوفون شلون يصير تضاعف وتضخيم للجين، المواد تضخيمها. مثلا هنا هذا template DNA أو DNA القالب اللي يحتوي على الوانتد جين، هذا اللي باللون الأحمر، الجين مواد تضخيمها ومضاعفتها واستنساخها. فشوفون هنا في كل سايكل شلون تتضاعف الأعداد. هنا بالسايكل الفيرست سايكل صار 4 copies، بعدين بالسكند سايكل 8 copies، الثيرد سايكل 16 copies، والفورث سايكل 32 copies، وتستمر عملية التضاعف والاستنساخ في كل سايكل إلى أن تنتج أعداد هائلة من الجين المواد تضخيمها أو استنساخها. ال PCR involves a series of temperature cycles، يعني يتضمن تفاعل ال PCR سلسلة من الدورات اللي درجة الحرارة تتغير فيها، دورات من درجات الحرارة. وهذه temperature controlled automatically by the use of thermal cyclers أو thermocyclers، ويتم التحكم بهذه درجات الحرارة تلقائيا عن طريق استخدام ما يسمى بالthermocyclers، أجهزة الthermocyclers.
وهذه الثيرموسايكلرز توفر تحكم صارم في درجة حرارة التفاعل ومدة كل خطوة من درجات الحرارة temperature steps، مما يضمن تضخيم فعال. خلال typical Pcr cycles of denaturation, annealing and extension are repeated، تتكرر وتنعاد to achieve exponential amplification of the target sequence. فهذه السايكلز أو الدورات من ال denaturation, annealing and extension متكررة تضمن exponential amplification تضخيم لل target sequence للتسلسل المراد تضخيمه. في مرحلة ال denaturation، وأيضا هنا في هذا الفيجر ال denaturation هنا يصير heating ل samples up typically between 94 إلى 98 درجة مئوية to cause denaturation of the template DNA. إذن يتم رفع درجة الحرارة للسامبلز ولغرض حدوث denaturation of the template DNA. وبهذه الخطوة يصير separation فصل لل double stranded DNA into separate single strand DNA. هنا راح يتحول double stranded DNA إلى أشرطة منفردة single stranded DNA. بعد أن السترانز تنفصل temperature درجة الحرارة راح تنخفض إلى درجة حرارة الانيلينج، خطوة الانيلينج، مرحلة الانيلينج، اللي السماح للبرايمرز ذني البرايمرز to base pair or anneal to complementary regions. كنا تروح على المناطق الكومبلمنتري المتممة إلها of the template، المناطق اللي موجودة في ال DNA template اللي تكون متممة لل primers. فإذا في مرحلة الانيلينج يصير الانيلينج للبرايمرز، البرايمرز انيل على التارجت DNA. أما بالنسبة لخطوة الاكستنشن، فخلال هذه الخطوة اللي تحدث في درجة حرارة ما بين 68 إلى 72 درجة مئوية، فالإنزيم البوليميريز، أكو إنزيم يسمى بالبوليميريز اللي هو من ضمن مكونات التفاعل، هذا راح يسوي extension للبرايمرز to form شريط ال DNA الناشئ أو الجديد. إذن هذا مبدأ عمل ال PCR باختصار. وأنا أيضا عندي مقطع فيديو توضيحي على قناتي على اليوتيوب أيضا يوضح موضوع ال PCR باختصار وبشكل مبسط. بالنسبة لل types of PCR، فهناك many types of PCR، ولكل نوع استعمالاته وطريقة العمل الخاصة به. وهنا مذكورة الأنواع باختصار، وما راح ندخل بالتفاصيل حتى نحافظ على الاختصار.
فهناك الconventional qualitative PCR، هذا التقليدي conventional PCR، وأكو المالتيبلكس PCR. في هذا التايب المالتيبلكس PCR simultaneous detection of multiple targets in a single reaction. هنا يصير بالكشف المتزامن لأكثر من تارجت، اللي هو السيكونس المواد تضخيمه، لأكثر من تارجت multiple targets في reaction واحد with a different pair of primers for each target، مع استعمال different pair of primers، أزواج من البرايمرز تكون مختلفة for each target، لكل target. وهذا أحد المواقع اللي يوضح موضوع الPCR. هنا على سبيل المثال فقط التوضيح بهذا الشكل، يشوفون هنا أكو different targets ذني، مثلا هنا في هذا 4 تارجتات، وهنا يشوفون PCR with all 4 primer pairs in a single tube. هنا التفاعل الPCR يكون with 4 primer pairs، تكون هنا أزواج البرايمرز 4 أنواع، لكل نوع زوج الخاص به من البرايمرز، وكلها تصير في a single reaction. هذا ما يسمى بالمالتيبلكس. قلنا أنه هو الكشف المتزامن لأكثر من تارجت، لمultiple targets في single reaction باستعمال أزواج مختلفة من البرايمرز. النوع الآخر من الPCR هو nested PCR، اللي هو a modification of PCR that was designed to improve sensitivity and specificity. إذن هو تعديل على الPCR اللي تم تصميمه لتحسين السنسيتيفيتي والسبيسيفيسيتي. والnested PCR involves يتضمن the use of 2 primer sets، استعمال مجموعتين من البرايمر، و 2 successive PCR reactions، واثنين من تفاعلات الPCR المتتالية. فمثلا في هذا الشكل التوضيحي للميثود of nested PCR، فمثلا إذا كان هذا التارجت sequence، تشوفون أكو هنا 2 PCR run، أكو هاي first PCR run، وأكو هنا second PCR run. هنا في هاي first PCR run يستعمل البرايمر مثل ما تشوفون هذا اللي باللون الأخضر، فقد يكون بهذا الرن وفي هذا البرايمر يكون unwanted primer annealing. الwanted اللي يراد أنه للانيلينج للبرايمر يصير بهالمنطقة هاي على التارجت سيكونس، ولكن قد يكون هناك unwanted primer annealing. ف السكند PCR run راح يستعمل برايمر ثاني على هذه أيضا المنطقة التارجت سيكونس، ولكن ما يرتبط بهذا unwanted product، no second run primer annealing، ما راح يصير primer annealing بالسكند run، ولهذا راح يضخم فقط التارجت سيكونس. ف راح يصير uncontaminated final product. الفاينل product راح يكون uncontaminated كما تشوفون في هذا الشكل التوضيحي. إذن هذا nested PCR اللي يكون more sensitive و more specific. more sensitive بسبب أنه هناك double round of amplification، وهذا ينتج high quantity، كمية كبيرة من ال DNA. وأيضا more specific بسبب استعمال ال 2
primers مثل ما شفنا. النوع الآخر من ال PCR هو ال reverse transcriptase PCR أو ال RT-PCR and QRT-PCR. هذا is preceded by a reaction using reverse transcriptase اللي هو an enzyme that converts RNA into complementary DNA cDNA. إذن بهذا النوع من ال PCR هناك خطوة لاستعمال الإنزيم الريفرس ترانسكريبتيز اللي يحول ال RNA، هنا إذا كان sample RNA يحول ال RNA إلى complementary DNA، وبعد ذلك يصير amplification لهذا ال complementary DNA cDNA بخطوات مشابهة اللي تصير في ال conventional PCR. وأكو نوع من ال PCR يسمى بال quantitative PCR أو ال real time PCR. النوع الآخر يسمى بال hot start PCR، وهذا النوع هو modified form of conventional polymerase chain reaction that reduces يقلل the presence of undesired products، يقلل من وجود الناتج الغير مرغوب فيه and primer dimers، ما يسمى بال primer dimers due to non-specific DNA amplification at room or colder temperature، بسبب ال non-specific DNA amplification اللي يصير at room or colder temperature. إذن هذا الهوت ستارت PCR هو فد فورم معدلة أو طريقة معدلة من ال conventional PCR تقلل من وجود النواتج الغير مرغوب فيها والبرايمر دايمرز اللي تحدث بسبب non specific DNA amplification اللي يحدث at room or colder temperatures. نوع آخر من ال PCR يسمى بال touchdown PCR، وهذا أيضا a modification of PCR، تعديل لل PCR in which the initial annealing temperature is higher than the optimal melting temperature of the primers. في هذا النوع تكون درجة حرارة الانيلينج الأولية أعلى من درجة حرارة اللي يسمونها الميلتينج temperature المثلى للبرايمرز and is gradually reduced، ويتم تقليلها تدريجيا over subsequent cycles على مدار الدورات اللاحقة until the melting temperature or the touchdown temperature is reached. وهذا النوع من ال PCR offers a simple and rapid means to optimize PCRs, increasing specificity, sensitivity and yields. إذا يوفر هذا ال touchdown PCR وسيلة بسيطة وسريعة لتحسين تفاعلات ال PCR وزيادة ال sensitivity وال specificity والإنتاجية. شوفون في هذا الشكل التوضيحي لل touchdown PCR، شوفون هذه الانيلينج، مرحلة الانيلينج أو الستيب مال الانيلينج. شوفوا التمبريتشر شلون بالبداية تكون الانيشال annealing temperature تكون بالبداية هاي، وبعدين بالسايكلات اللاحقة تبدي شوية شوية تنخفض. مثل ما تشوفون في هذا الشكل.
وبالنسبة للأسمبلي PCR فهو a method for the assembly of large DNA oligonucleotides from shorter fragments مثل ما تشوفون في هذا الشكل التوضيحي. هذه الصورة اللي وضعت لكم إياها. إذن هو طريقة لتجميع large DNA oligonucleotides من shorter fragments. وبالنسبة للكولوني PCR وهو طريقة PCR سريعة وعالية الإنتاجية لتحديد وجود أو عدم وجود الحمض النووي المدخل في البلازميد مباشرة من المستعمرات البكتيرية. وأكو methylation specific PCR هذا used to detect genes or sequences with DNA methylation. إذا يستعمل الكشف عن الجينات أو sequences with DNA methylation. وأكو نوع يسمى ب LAMP assay اللي هو Loop Mediated Isothermal Amplification. وهذه طريقة تضخيم DNA نوعا ما جديدة وفيها الكثير من التفاصيل ولا يسعنا الآن الدخول في تفاصيلها. الناتج مال تفاعل البي سي ار يحتاج أن يتم الكشف عنه the detection and analysis of PCR products. هذا ال products of a PCR should be a fragment or fragments of DNA of defined length بطول محدد. Many techniques can be used to detect amplified sequences. إذن هناك العديد من التقنيات اللي ممكن تستعمل للكشف عن هذه amplified sequences. واحدة من هذه الطرق هي Electrophoresis. Electrophoresis enables to distinguish DNA fragments of different lengths. إذن تسمح هذه الطريقة بتمييز DNA fragments ذات الأطوال المختلفة. DNA is negatively charged. Therefore, ولهذا when an electric current is applied to the gel, DNA will migrate towards the positively charged electrode. عندما يتم تطبيق تيار كهربائي على الجل فإن ال DNA سوف يهاجر نحو القطب الموجب الشحنة. Shorter strands of DNA move more quickly through the gel than longer strands. إذن تتحرك shorter strands من ال DNA خلال الجل بسرعة أكبر من الخيوط أو السترانز الأطول, resulting in the fragments being arranged in order of size. وهذا سوف يؤدي إلى ترتيب الأجزاء حسب الحجم. وأكو ما يسمى باللادر اللي هو a DNA marker with fragments of known length. هذا تشوفون هنا هي الصورة التوضيحية اللي جبت لكم إياها. هذا اللي على الجهة اليسار هذا اللادر أو DNA marker اللي متكون من fragments of known lengths. وهذا is usually run through the gel at the same time as the samples. وهذا عادة يشتغلوا بنفس الوقت اللي يشتغلون بالسامبلات. The gel must be stained with ethidium bromide. When exposed to ultraviolet light, it will fluoresce
with an orange color. By comparing the bands of the DNA samples with those from the DNA marker, you can work out the approximate length of the DNA fragments in the samples. إذن بمقارنة الباندز اللي للDNA samples with those of from the DNA marker، مقارنة هذه الباندات اللي تطلع السامبلات، مثل هذا على سبيل المثال هنا أكو باندات طالعة، مقارنتها ويا اللادر أو الDNA marker، فيمكن حساب الطول التقريبي للDNA fragments الموجودة بالعينات. أما بالنسبة لموضوع DNA sequencing، فهذا لغرض determining the precise order of nucleotides in a piece of DNA، لتحديد الترتيب الدقيق للنيوكليوتايدز في قطعة من DNA. The DNA sequence is useful in studying fundamental biological processes and in applied fields such as diagnostic or forensic research. وتسلسل الحامض النووي DNA مفيد في دراسة العمليات البيولوجية الأساسية وفي المجالات التطبيقية مثل diagnostic or forensic research. وبالنسبة لل basic methods of DNA sequencing أكو chemical cleavage method اللي تسمى بالماكزام جيلبرت method، وأكو enzymatic method الزانجر method، وأكو automated DNA sequence method.